ماري أنطوانيت الفارسية، ابنة ضابط في الجيش الإيراني، وزوجة واحد من أقوى أباطرة إيران، آخر إمبراطورة إيرانية، رمز لحقبة مأساوية في التاريخ الإيراني، أيقونة المرأة المتحررة والعصر الذهبي الإيراني لدى البعض، وأيقونة الإسراف والتعالي لدى آخرين، الزوجة الوفية لشاه مات منذ عقود، والأم التي ذاقت مرارة موت أولادها في حياتها، والصديقة الصدوقة لجيهان السادات، الشهبانو فرحديبة، امرأة لاحقتها لعنة الشاه حيا وميتا. من ابنة ضابط إلى زوجة الإمبراطور. اسمها عند ولادتها فرحديبة، وهي ابنة سهراب ديبة الضابط في الجيش الإيراني الذي تخرج من أكاديمية عسكرية فرنسية، وزوجته فريدة قطبي. عرفت أسرة ديبة في إيران بأنها عائلة مرموقة تكونت من سفراء وجامعي فنون، وكانت تصنف ضمن أرقى عائلات بلاد فارس ونخبتها. كذلك عرفت فرح منذ طفولتها بحبها للتعليم والثقافة. درست في المدرستين الفرنسية والإيطالية في العاصمة الإيرانية طهران، وعاشت حياة مريحة مرفهة انقلبت رأسا على عقب بعد وفاة والدها فجأة وهي في 8 من عمرها، وقد كانت شديدة التعلق به، كيف لا وهي طفلته المدللة المقربة التي غرس فيها حب اللغة والثقافة الفرنسية التي كانت شائعة كثيرا في إيران آنذاك، بينما زرعت فيها والدتها حبا للاستقلالية والتفكير التقدمي، ولم تشجعها على ارتداء الحجاب ورفضت تزويجها صغيرة، بل كانت تشجعها دائما على حب الدراسة والتفوق. وبالفعل كانت تلقب بين زملائها بالمدرسة بالمجتهدة، إذ كانت متفوقة دائما، ومن النادر جدا أن تغيب عن مدرستها. وحين أنهت دراستها الثانوية سافرت إلى باريس لتدرس الفن المعماري، ثم عملت مترجمة في السفارة الإيرانية هناك، حتى ضحك لها القدر وتحولت من ابنة للشعب إلى إمبراطورة إيران. اعتلت عرش قلب الشاه وبلاده. عام 1959 دعيت فرح مع والدتها لحضور حفل استقبال على مستوى السفارة الإيرانية على شرف الحاكم الشاه الإيراني محمد رضا بهلوي، والذي كان آنذاك يبحث عن زوجة جديدة، إذ كان قد طلق زوجته الأولى فوزية حديثا بسبب عدم إنجابها لولي للعهد. وللمفارقة كانت الأميرة شاهناز ابنة شاه إيران من زوجته الأولى صديقة مقربة من فرح، وحضرتا الحفل معا، والذي التقى الشاه محمد رضا بهلوي فيه بفرح للمرة الأولى، ودخلت قلبه حينها دون استئذان، إذ كان يتذكر لقاءه الأول بها قائلا: علمت بمجرد أن تقابلنا أنها كانت المرأة التي كنت أنتظرها طوال حياتي، كما كانت الملكة التي كانت مملكتي بحاجة لها. لكن الشاه لم يصارح صديقة ابنته بمشاعره تجاهها، بل انتظر زيارتها التالية لإيران، وطلب من ابنته الأميرة شاهناز أن تدعوها على العشاء، حيث جلس معها وحكى لها عن تجاربه السابقة مع الأميرة فوزية شقيقة الملك فاروق وزوجته الأخرى ثريا، وشرح لها أسباب فشل تلك الزيجات، ثم صارحها بإعجابه بها وطلب الزواج منها، فوافقت على الفور. وتذكر فرح بهلوي ذلك الموقف في مذكراتها قائلة: رغم فارق السن بيننا لكني قبلت الزواج به لأنني كنت أحبه، لذا وافقت على الفور. لم تطل الفترة حتى أعلن الشاه زواجه من فرح ديبة، ليكون 21 من ديسمبر عام 1959 ليلة من ليالي ألف ليلة وليلة، والتي شهدت زفاف الشاه وزوجته الأسطوري في قصر المرمر، حيث توجهت أنظار العالم أجمع نحو الزفاف ونجميه محمد رضا بهلوي وفرح ديبة. ثنائي على قدر المسؤولية. منذ أن طلب يدها للزواج أخبر الشاه زوجته المستقبلية بأن بانتظارها مسؤوليات جمة إذا أرادت أن تشاركه في تحقيق رؤاه الواسعة من أجل بلاده، حيث حلم دائما ببناء إيران حديثة. ومع السنوات الأولى لزواجهما في مطلع الستينيات
أطلق الشاه ما عرفت بالثورة البيضاء التي وضع برنامجها بمساعدة زوجته الجديدة، وشملت تعديلات اجتماعية واقتصادية مهمة في البلاد تضمنت زيادة حقوق النساء وتمكينهن، حيث منحت الإيرانيات حق التصويت، وأسس برنامج معرفة القراءة والكتابة الذي هدف لتدريس وتثقيف الفقراء في البلد. فبلغت إيران في عهد الشاه وزوجته هذه مكانة اقتصادية وسياسية عالية في العالم، وكما أخبرها لم يكن دورها في حياته ومملكته شكليا فقط، بل كانت وجه إيران المثقف وشريكة في عرشها وحكمها، خاصة أنها كانت على عكس زوجاته السابقات امرأة مثقفة ومفكرة حرة، وكانت متميزة في حل المشكلات المالية، وأعلنتها علانية أمام الإيرانيين أنها كملكة ستكرس نفسها لخدمة الشعب الإيراني. وهذا ما كان، إذ أدخل الزوجان الملكيان إيران عصرا ذهبيا وشكلا مملكتهما الخاصة أيضا، حيث أنجبت فرح بهلوي الوريث الشرعي للعرش الفارسي عام 1960 رضا بهلوي الثاني، وفرحناز وعلي رضا وليلى. وتعبيرا عن حبه لها نصبها الشاه إمبراطورة لإيران في عهده، وعينها على العرش لتحكم البلاد في حالة وفاته. وهكذا حتى انقلبت الحياة مرة أخرى رأسا على عقب، وكأن لعنة أصابت عائلة بهلوي كلعنة آل كينيدي، إذ سرعان ما تبددت أحلام آل بهلوي في بناء دولة قوية ومزدهرة، إذ انطلق انقلاب على حكم الشاه انتهى بهروب العائلة المالكة بعد إصدار حكم إعدام بحق الشاه وزوجته في إيران، ليتابع حياتهما في مصر، حيث توفي الشاه عام 1980، وبقيت فرح بهلوي المنفية تعيش متنقلة بين باريس والولايات المتحدة الأمريكية، ولم تطأ قدمها إيران بعد ذلك، وزادت أحزانها كثيرا بعد وفاة زوجها، وتعقدت حياتها أكثر بعد اغتيال الرئيس المصري أنور السادات الذي استقبلها وزوجها في بلاده. وكانت فرح ديبا من المقربين لأسرة السادات، وربطتها علاقة فريدة بزوجته جيهان استمرت حتى وفاة الأخيرة عام 2021، إذ نعت الإمبراطورة فرح صديقتها الراحلة جيهان السادات قائلة: مرت 40 سنة على معرفتنا بجيهان السادات، كانت رفيقة حقيقية ورائعة، أنا وأولادي سنعتز دائما بذكرى الود والعطف اللذان وصلا إلينا من قبل الرئيس والسيدة جيهان السادات وأولادهما. الإمبراطورة الهاربة. عاشت فرح فترة مأساوية، إذ اضطرت كارهة للانتقال إلى الولايات المتحدة بعد اغتيال السادات بسبب مشاكل أمنية، رغم أنها كانت تريد الإقامة إلى جانب قبر زوجها، فاشترت منزلا في ولاية كونتيكيت الأمريكية عاشت فيه مع ابنتها ليلى لفترة، وكي تكون بالقرب من ابنها رضا، ثم باتت تتنقل بين أمريكا وباريس حتى حل عليها عام 2001 بفصل جديد من فصول المآسي، وذلك بوفاة ابنتها ليلى بعد تناولها كمية كبيرة من الحبوب المهدئة بسبب حالة اكتئاب كانت تمر بها. ثم تلاها إنهاء ابنها علي لحياته عام 2011 إثر صدمة عاطفية، وما تزال إلى اليوم تتنقل بين باريس وأمريكا، حيث يعيش ابنها رضا وأسرته. وفي يوم 27 من يوليو من كل عام تواظب الزوجة الوفية على طقس لم تتركه أبدا، إذ تسافر إلى مصر كي تضع إكليل الزهور على ضريح زوجها الشاه المدفون في مسجد الرفاعي بمصر، كما تقيم سنويا مراسم عزاء لزوجها تشاركها فيها أبناء الجالية الإيرانية في أوروبا. وفي آخر لقاء جمعها بالجالية الإيرانية في أمريكا ألقت كلمة قالت فيها: أحلم بالحرية لإيران، وأقول للإيرانيين لا تفقدوا الأمل وكونوا أقوياء ومتحدين. والشاه كان يؤمن بقدرة الإيرانيين على التعايش مع الآخرين ولعب دور في السلام الدائم في العالم. ثروة فاحشة. اختلفت المعلومات حول ثروة الشاه بانو فرح ديبا وأولادها، حيث قدرتها بعض المصادر بين 2 إلى 10 مليارات دولار، وقد عرفت منذ شبابها بشغفها بجمع المجوهرات،
إذ خرجت الشهبان من إيران بحسب المصادر وهي تحمل في حقيبة يدها مجوهرات قيمتها 30 مليون دولارا في ذلك الوقت. كذلك أهدت الراقصة نجوى فؤاد إسوارة ذهبية، ومنحت سهير زكي ميدالية ذهبية تعبيرا عن إعجابها برقصهما. وفي نيويورك فقد عرض محل فان كليف إريال أشهر محلات المجوهرات في العالم عرض تاج الإمبراطورة فرح ديبا في واجهته، ويعد التاج تحفة فنية بامتياز، إذ يجمع الزمرد والألماس والياقوت والعقيق والتوباز. ويقول صاحب محل المجوهرات إن هذا التاج لا يقدر بثمن ويستحيل على أحد شراءه. وبعيدا عن المجوهرات، تركت فرح في إيران ثروة من نوع آخر، وهي مجموعتها للفن الحديث التي تبلغ قيمتها اليوم 3 مليارات دولار، ويتم عرضها بين الحين والآخر في المتاحف الإيرانية. ينقسم الإيرانيون حول الإمبراطورة فرح، فمنهم من يسترجع الحقبة التي حكمت وزوجها فيها إيران بنوع من الحنين، واصفين ذلك العهد بالعصر الذهبي من الحرية والاستقلال، وآخرون ينظرون إليها على أنها ماري أنطوانيت العصر، وأنها أغرقت بلادها في دوامة من الخراب زاد فيها الفقراء فقرا ومعاناة، بينما زاد الأغنياء غنى وثروة. لكن الراسخ في أذهان كل من عرف فرح وقصتها أنها إمبراطورة متفردة لها بصمة في التاريخ يصعب محوها. فما رأيك بسيرة فرح بهلوي؟ وهل كنت تعرفها من قبل؟